انت راسب راسب. شو بتعني لك الاشارة؟ هي الاشارة؟ هي بتعني لي السعادة والتفاؤل والامان، لانه بتذكرني بوش امي ام النور، الله يخلي لك امها. ام النور. طيب اذا وصلت لمفترق طرق شو اللي لازم تعمله؟ مفترق طرق، اول شيء لازم ننزل غيار ونلطش بالضوء. تلطش قلت لي. طيب وهذه الاشارة شو بتعني لك كمان؟ هي الاشارة نحن لازم فورا نخبط زمور ونلحس تلحيس بنزين. okay قلت لي بتلحس يا استاذ، انت راسب. لك انت من اين تجيب الافكار هاي؟ قصدك الحتمية التاريخية؟ الحتمية التاريخية. لك انت من شو خايف؟ اصلا ما راح يصير اكثر من اللي صار. ماني خايف من شو بدي خاف؟ انا ما بخاف من شيء. لكن ليش ما عم تقلي ليش جابوك لهون؟ لك ما قلنا لك من فرشاية الدهان. هلا مشان فرشاية الدهان بدي يجيبوك لهون؟ هلا شوف، هلا ممكن تكون فرشاية وممكن يكون السطل. ايوه. هلا في طرف ثالث كمان انا شاكك فيه، ممكن يكون هو اللي هو الحيط. هلا ما ينحل اللغز. هلا نشف ريقي، قوم يا زلمة ساوي لنا شي كاسة شاي وحط لنا صحن فواكه خلينا نتسلى. شو رأيك أعمل لك أرجيلة مع بريق الشاي وصحن الفواكه؟ ايه بيكون أحسن. أنا راح أنام. وينك؟ فيقني لما بيطلع المسلسل التركي تبع فريد وحنان، أنا متابعه هذا. عم يقولوا الحلقة الجاية قال فريد بده يكشف المؤامرة اللي عاملتها عليه حنان. يا لطيف شو هالمؤامرة الكبيرة هاي. بس هو الله يصلحه، يعني كان في يراضيها قبل ما تصير المشكلة. ما بعرف والله، بكره بيبين معنا. مشان انت وينك؟ والله غلي قلبي عليك. لا ما في شيء، اطمن، شغله صغيرة يعني هيك عرضية. كركبتك ما هيك؟ يعني لا لا تكركبت ولا شيء، بس ما قدرنا ناخذ حق الطلب. حق الطلب انا بدفعه وخلص. شو دخلك تدفعه انت؟ انا بدفع لك اياه مشان ما يصير عندك غلط بالفواتير. شو ابو جان، غلطي انا اللي اعطيك العنوان غلط، انا بدفع خلص. هلا هذا العنوان اللي اعطيتني اياه عنوان غلط؟ ايه غلط. يا عيني عليك، اذا كل غلطاتك هيك، لك هي مو غلطه بكفرة، هي غلطه بنكهه. شو صار معك ابو جانتي؟ ايه ليلى، شو حياتي؟ والله شو؟ شنتايتك معي بالصندوق؟ ايه انت اصلا نسيتيها. هلا ما فيني. ايه بس لاطلع هلا بعد شوي بجيب لك اياها. مو نفس البيت يلي كنا فيه؟ البيت الثاني. ايه لا ما بعرفه، بس بتعطيني العنوان بستدل. طيب يلا هيك الله معي. شو ابو جانتي؟ الله يتم علينا، اتصالات سرية ما هيك؟ لا فوزية على اسم خالتي. بلا غلط ابو جانتي، بوس ايدك قل لي شو صار معك. خلص شو دخلك يا زلمة؟ كل شغله بدك تتدخل فيها، كل شغله بحياتي بدك تعرفها. قل لي بس هلا، بس هالقصة. يلا شفقت عليك، تعال احكي لك. لك امي شو صاير لك؟ هي خامس كوساية بتكسريها. كل ما بتذكر اخوكي ما راح ياكل منها الاكل، برجف ايدي وبحس حالي راح اختنق، ما بعرف شو بصير لي. ايه نيالك يا ابو جانتي، لو انا اللي مسافرة ما كنتي زعلتي، ما هيك؟ لك اذا بتفتلي الكون كله بتلاقي ام بتحب بنتها قد مني، ابقي لا تقصري. ها. بعدين وين ناوية تسافري يا بعدي؟ ايه شو بيعرفني؟ بركي اجاني شي عريس ابن حلال وساكن برات البلد. بالله شو بدك تتجوزي على بلاد الغربة؟ ما في نصيب، ما راح اخليكي تسافري، فهمتي؟ وين شردتي وليه؟ شيلي هالافكار من راسك. خرب بيت هالجيل شو عم يطلع معه. امي انت ركبتي شي مرة بحياتك بالطيارة؟ لكن كيف لكن؟ ركبت طيارات كتير وينك يا ام النور؟ بالطيارة. منين جاية يا ام النور؟ من الطيارة. شو عم تعملي؟ بالطيارة. ما خليت طيارة من شري، على طول ام النور بالطيارات. عن جد عم تحكي امي؟ عن جد، لكان عن مزح؟ مالي قدرانه اشوفك، قومي من خلقتي. ليش امي شو عملت؟ ما عملتي لي شيء، هيك تبلي، مالي قدرانه اشوفك، قومي عم اقول لك. ها ماشي امي مثل ما بدك. شو هذا اللي ماشي؟ شو بيعرفني شو بدك؟ شو بيعرفني؟ لهالدرجة حلوة أبو جانتي؟ يعني هي مو إنه قصة حلوة، حلوة هي، بس يمكن تعرف توفيق لأنه أنا متغرب تارك الدكتورة ريم اللي بحبها بالشام، فهيك طلعت لي فجأة وحدة هيك نخشة، قمت حسيت شيء هيك ما بعرف شو، بس لا لا ما بزبطها، ما مو هي يعني اللي أنا هيك بعدين ما ارتحت لها. هلا شو ارتحت لها ما ارتحت لها أبو جانتي، ما تقطع بالمخلوقة، تسلى تسلى. هلا أنا جاي أتسلى لك يا توفيق، كل واحد منا براسه في 100 قصة. بس تعرف شو اللي مخوتني أبو جانتي؟ يعني أنا قديش اشتغلت دليفري؟ عم طلعوا شيء 4 سنين، بحياتي ما خربطت بالأوردرات. بتعرف ليش؟ لأنه اللي كان يبعتك على الطلب بني آدم ومركز، مو مضيع جحشة خالته مثل حكايتها. ايه هلا أنا يمكن ماني مركز بالطلبات، بس مركز بالنسوان. ولا حتى بالنسوان، بحسك فاشوش ما بعرف ليش. يعني أنت لو انحطيت بالموقف اللي أنا كنت فيه ما بتقدر تتصرف قد ربع ما أنا تصرفت. معناتها من عندي بحب أقول لك إنك راسب بالشغل وراسب بالنسوان. ايه بس ناجح بالسواقة. وبعدين تعال هون، صاحبتك هي النخشة، بتعرف إنك ساقط مرتين بالسواقة؟ ما حبيتك، روح على بيتك. طلب جاهز ابو جانتي. ايه قوم روح على طلبك قوم. يا باطل. هلا حبيبي، اشتقت لك كثير أنا. حياتي قلت لك بيت خالتي عندي، خلص بس يروحوا بدق لك وبوعدك بتكون أسعد إنسان بالدنيا. okay حبيبي، طيب okay okay okay، يلا bye. كل ما بقعد بالبيت بقلعوني، شو بدي أعمل هلا؟ الو ايه ليلى، اهلين، خير؟ العم موقع شو هالحكي ها؟ طب ليكي انا هلا شي نص ساعة بشوفك، بس وين؟ بيت جديد؟ يلا ابعتي لي العنوان message ولا اقول لك BB. الله معي. لحريشة شو كم بيت عندها هي؟ هي يا اما مليونيرة يا شحاديونيرة. عماد دبلي، لك عماد دبلي. أكيد أكيد صارت الصورة واضحة عندهم لحتى عم ينادوا لي. بحب أنصحك إنه لازم تراجع أفكارك، وبوعدك إذا بتحاول. عماد وين؟ رح تيجي ولا مش بطلع الشحط؟ قلت لك صارت الصورة واضحة، مبين من صوته. لك شو طرشت؟ هلا قول إنه نحن اللي خليناك اطرش. لا ليكني ليكني. آخ. توفيق. اهلين يا بجانتي. مرحبا. ايه من الحبيب. هات نشوف شو في طلبيات، اوان ما عندي وقت. طلبيات ما في. شلون ما في يعني؟ والله ما في، ما في شيء. هات لنشوف مين عم بدق لنا. ايوه، اهلين ليلى، شلوني؟ شو اخباري؟ اجي لعندك على البيت؟ لا ما بنكشف على نسوانا، بخجل انا. شو بدنا نعمل؟ نتعشى؟ ايه متعشي انا دايما. ايه ليكي ما بقدر، ما بقدر والله ما بقدر، الله وكيلك عندي شغل انا، معلمي توفيق ما بيخليني. ايه طب خلص، لا لا حتى ما فيني اتاخر بالسهرة انا، لانه بكره الصبح عندي فحص. لا مو بكالوريا، ليسي. ايه بكره الصبح بكير. خلص خليها غير يوم، حاكيكي انا بجي لعندك. ماشي يلا، الله مع دواليبي. الله يسامحك يا ابو جانتي، كنا رحنا سليناها، يمكن قاعدة لحالها ملانة. روح سليها انا وياه؟ ليش يعني ما بقدر سليها انا لحالي؟ كوع شايفني؟ لا مو المقصد، بس انا قلت يمكن عندها رفقات، بروح انا بسليهم. ايوه. توفيق شو صحيح حتى ناخذ مساكينه؟ جيتك جيتك معلم. روح شوف شغلك، روح. امان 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 يا نديمي. حسون عم يغرد دخيل ربك. على راسي. قول ابو جانتي قول. قالوا الشام لولا المظالم كانت فوق المدن جنة، واللي يدعي على الشام ربي يحرم الجنة. أمان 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 يا نديمي. الله يا ابو جانتي. الملك يا حلوة مالك، هو الغرام غير حالك يا عين، هو مالك يا حلوة مالي، والغرام غير حالك، فتنوا عليكي عزالي لما رأوكي بجمالك يا عينيا، لما رأوكي. شو ابو جانتي؟ ناوي تجلب القهوة مرقص شو؟ خلاص معلم والله ما بقى اعيدها، بس يعني هيك ما بعرف شو صار، انا بحب النغم، طحشت الغنية ما قدرنا نمسكها، فلتت فلتوا الشباب. وانت يا توفيق كيف تسمح كل هالمهزله تصير في القهوة؟ معلم كان عم يحكي مع امه بالشام وكان كثير مبسوط، ما حبيت اكسر خاطره. يحكي مع امه؟ زين، الظاهر ما راح يشتاق له، راح يكون معاها كل يوم. لا والله يا معلم، بس يعني بوس ايدك سامحه معلم. لا تبوس ايدي ولا يبوس ايديك. برا، يلا اطلعوا برا، يلا. تعال يا ريال اسولف وياك. هذا احلى مقلب فيك انت بتوفيق. حبيب قلبي والله، معقول يعني واحد صوته حلو مثلك انت من سوريا وجهه الطولة، ها الحين طالع شرح، ابتسم اضحك يا ريال، غنى اغنية يلا. ايه غني لعيونك ابو ناصر، مع انه يعني ما ضل فيني حيل غني، بس رح حاول. حبيب قلبي. قال مهما جرى منك وصار انا تراني بالنظار، وصبر على ما هو جراني الطريق ليل ونهار. على شباب يا شباب. مهما جرى منك وصار انا تراني بالنظار، صبر على ما هو جراني الطريق ليل ونهار. وغرام. الو، هي ليلى. Hi حبيبي، وينك؟ شو ويني ما ويني؟ بالقهوة مشغول أنا، قولي لي شو بدك؟ حياتي بشو مشغول؟ بشرفك بتفقشي بالرقص؟ لك تعال عندي بعمل لك أحلى جو لعيونك. لك شو جو ما جو هلا؟ مشان الله مالي فاضي. شو قولي لي شو في شيء؟ لك بشرفك بخاف ضل لوحدي، ما بدي ضل لوحدي، please please تعال عندي. وأنا بخاف كمان، ليش بتخافي؟ من شو بتخافي؟ ليش وين قاعدة أنتي؟ لك أنا هون. وين هون؟ هون هون حدك، مش شايفني؟ Hi حياتي. أهلين. اشتقت لك. شو هلا بدي تفضحينا قدام العالم؟ شو بتعمل؟ شو عم بعمل؟ عندي شغل أنا هون بالقهوة. Please تعال عندي. لك وين تعال عندي؟ طولي بالك هلا قدام العالم تفضحينا مشان الله. طب أنت ليه هيك بتضلك تتكبر علي وبتكسفني كل مرة؟ لك أنا لا بكسفك ولا شيء، بس قولي لي إذا في شيء ضروري أنا حاضر. إيه؟ ما في شيء ضروري، أنا زلمة على باب رزق. لك يا ليلى بوسه لإيدك، خلك شو بك أنت؟ شو صار لك؟ بالدرب بتكركر هلا. خلص عندي حل، روحي انت على البيت، انا بخلص شغلي وبشوف بمرق لعندك بشوف شو بدك. حياتي مش رايحة غير انت وجاية معي. لك يا خلينا نروح. تسوي هني؟ خالد. خالد؟ والله زمان يا خالد. والاستاذ خالد. يلا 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 جابري درب. رح روح بس بشوفكم بعدين، يلا bye. درب. اروح اشوفكم بعدين. وانت شو تسوي هني واقف ياها؟ انا والله اجاني تليفون. اي اجاني تليفون. تعال تعال اخبرك داخل، تعال. طولوا بالكم يا شباب، لسه ما حكينا بموضوع السطل والفرشاية، شو مصيرهم هدول؟ راس ست بوزك ولاد. شكرا. ما في شيء شبكو، عن جد ما فيني شيء. ها شوفوا، ها ما فيني شيء ابدا. الجماعة طلعوا اكابر وعطيناهم فكرة عن الموضوع ورح يدرسوه، يعني بعد فترة رح يردوا لنا خبر ان شاء الله. اي موضوع؟ الموضوع اللي شاغل بالكم كلكم ان شاء الله رح ينحل ان شاء الله. وشلون رح ينحل بقى؟ لا لحد هون وبس اذا بتريد، يعني في شغلات ما لازم تتدخل فيها. نحن اعطيناكم حرية، مزبوط، يعني حرية انك تعبر عن رايك وتحكي، بس في اصول، في حدود. لك انت على شو عم تحكي؟ انتبه منيح، اذا مفكرني عم بروح لهنيك مشان اتسلى بتكون كتير غلطان. انا رحت وقدمت لهم بعض المقترحات يعني، وقالوا هن انه رح يدرسوها ويردوا لنا خبر بعد فترة وجيزة، وعلى الوعد يا كمون. بتعرف شو اهم اقتراح؟ شو هو؟ انك تقعد وترتاح، لانه واضح انك باذل جهد كتير عظيم كرمالنا. اقتراح مقبول. تفضل. شرف لو. ساعدونا شباب. والله قصتك بتقطع القلب يا سعاد، ماني عرفانة شو بدي اقول لك. كل شي بالدنيا اسمه ونصيب، شكله سعيد مو من نصيبك. بس اختي انتي لازم تدقي تطمني عليه، والله بزعل هالسعيد. ابو جانتي يقبر قلبي ان شاء الله، كل فترة وفترة بحاكينا. اموره تمام ماشي الحال، كل يوم بيسأل عني. لك وين راحت هي؟ لك ما بتركك دقيقتين انا الا بلاقيكي ناطة على التليفون، مع مين عم تحكي؟ مع مين بدي اكون عم بحكي يعني؟ مع سعاد. ايه حبيبتي، وانا كمان كثير مشتاقت لك وجعبالي اجي لعندك. ايه بس امي مدري شو صاير لها هالكم يوم، قال شو ما بدها تطلعنا من البيت. ليه؟ قال الشوارع كلياتها. شو شوارع ما شوارع؟ شوارعنا يعني هيك فيها حفريات وفي هون كوام رمل والى اخره. يا حصرتي على هالبلديه، شو بدها تلحق لتلحق. مع السلامة سعاد، لسانك انت بده قص، فهمتي؟ يعني شو حكينا امي؟ لك شو جاب سيره الشوارع ما شوارع؟ شو بدك بهالمساله انت؟ انت عم تحكي مع وحده عروس، تسالني عن فستان العرس، عن شعراتها، عن مكياجها، شو دخلت الشوارع؟ خلص امي ما عاد احكي عن شيء، صب لك قهوة؟ لا تصبي لي قهوة، ما بحبها من ايدك، بتطلع مثل مية الجلي سايطه. لك صحيح شو اخبارها سعاد؟ منيحة ماشي حالها، عم تجهز حالها. بس زعلت عليها، شكلها ما أنا مبسوطة. لك تروح تبوس ايدها وشه وقفا اللي صح لها هيك رجال محترم. لسه لحقت لي هذا الاندبوري شيت ال football اللي بيقلد شو اسمه هذا شيت الرياضة اللي بيشوط. مارادونا؟ لا هذا النحيف المشلعت مثل الشلمونة، بيطلع كتير بالأخبار. شو اسمه؟ ميسي. ميسي ميسي ميسي، برافو عليكي، هذا هو. ايه شو؟ ايش بيعرفني؟ مسكينة هالسعاد، ما لها حظ بنوب، يعني ضروري تضيع كل سنين عمرها مشان هذا الاندبوري اللي لاحق لي ال football، ما لها حق بنوب. هلا هي حكت لي عن سعيد قصة ما بتطمن، قال شو من كم يوم سعيد كان ماشي بالشارع، عم فجأة هيك بلشت العالم تركض من قرنة لقرنة واشتغلت لك هالمظاهرة يا لا لا، هي اسمها عراضة مو مظاهرة. لك فعلا هلا لسانك صار بده قص. وهي سكتنا. ايه بيكون احسن. صبي قهوة. ايه معلش بتروح النفخة، انا جاية فيكي. والله شو عم تحكي؟ يا لطيف، كل هالشي يطلع منك يا ليلى؟ الله وكيلك يا ابو ناصر انه كان قلبي حاسسني. لا والله، وتعرف اسمها الحقيقي بعد؟ ايه بعرف، حكيت لي كل شيء. لا والله حبيبي، هاي كل يوم اسم، يوم ليلى، يوم جوجو، يوم كوكو، يوم عزرايين. يا اخي بعد جاي القهوة؟ لا حبيبي، انت لو تعرف شو مسويها هاي. بمين معلم؟ مو مهم. والله بمين؟ وجانتي خلاص سير ارتاح انت، باكر وراك اختبار license. قوم واتركك سهران لحالك. يا حبيبي انا بس ارقد بعد، باكر وراي الصبح نشه. نشه؟ نشاني والله نشه، دش بابي ودشة. بيقولوا النشة الصبح ما بتسوى، لازم تنش بالليل. لا والله. الله وكيلك لها اضرار كثير حكوا عنها اليوم بالتلفزيون. طنز بعد؟ لا انا ما بطنز الا بعد الظهر. قوم اطلع برا، قوم اطلع برا. لا حاضر. اجلس اجلس اجلس. صباح الليل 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 الليل. حبيبي خشمك ولا اقول لك بعدين. طنز علي قد ما بدك. نشا. نشا نشاني والله نشا. ولي شو هالليلة هي؟ شكلها بتفك مشنوق بدبي. منيح ما فنشنا المعلم ابو ناصر اليوم. خلينا نقوم ننام احسن شيء. تعب المشوار من خطواتي وخطواتك، تعب المشوار ونسينا الدار. والزوار نسيناهم جني يا دار. جني يا دار، على وين الدرب مودينا؟ وعلى أي شط مرسينا؟ على وين الدرب مودينا؟ وعلى أي شط مرسينا؟ يا بحر اتركنا علمينا، خلينا صغار، خلينا صغار، خلينا صغار. أنا العافية أبو جانتي. الله يعافيك يا توفيق. هات هات لنشوف شو في طلبيات، خلينا نوصلهم على السريع. شو بنا أبو جانتي، شو ناوي تشتغل 24 ساعة؟ دوامك خالص من ساعتين. ما بيأثر توفيق، ما بيأثر. نحن شو ما عملنا مع المعلم ابو ناصر ما بنوفيه حق. هذا الرجال آدمي ما قصر معنا بشيء، مشان هيك نحن لازم نبيض وشنا معه. بعدين تخيل حدا من الزباين يجي يشتكي هلا ويقول له والله ابو جانتي مقصر بشغله وعم يضربه على وانطه، انت بترضى لي اياها لك توفيق؟ ما برضى لك اياها، بس طمن بالك ابو جانتي، ما في شيء هلا، اساسا بهالوقت بخف الشغل. فوت فوت كول، عامل لك صحن مجدره ستي ما اكلته. قد ايه صار لك مو اكل مجدره؟ ليش مين له نفس ياكل لك يا توفيق؟ مين له نفس ياكل؟ مشغول بالك على اهلك ما هيك؟ ما عم تحكي معهم؟ ما عم اقدر، ما عم اقدر، ما عم اقدر احكي. لا يا ابو جانتي، خذ هاي تليفوني احكي منه. مو قصة تليفوني وتليفونك، ما عم يعلقوا التليفونات. إلي كم يوم عم حاول دق ولا تليفون عم بيعلق، والأخبار اللي عم بشوفها بالتلفزيونات ما بتطمن لك يا توفيق. قصة كلام فاضي، اللي كاتبه ربك بده يصير يا زلمة. خلص إذا ما بدك تاكل فوت ريح. يا نشأة هات كاسة شاي. مي شبكي ليش ما عم تاكلي؟ مالي نفس تقبريني، غليان قلبي على اخوك، صار له اكثر من يومين ما اتصل، ماله بالعاده. اصلا من وقت ان انا سكنت هذا البيت حاسه بغصه، حاسه حالي رح اختنق. ليش شبو هذا البيت صغير ومضبضب، بعدين تنظيفه اسهل من ذاك البيت مليون مره. ايه من كتر ما كنتي يا بعدي تشتغلي. هلا هيك فهمتي من هذا الحكي؟ شايفة يا شام؟ شايفة شلون جار علي وعليكي الزمان؟ يا ترى مشتاقتي لي مثل مالي مشتاق لي؟ ليش حاسس قلبك قسيان علي؟ لأني تركتك؟ الله وكيلك مو بإيدي، غصبا عني. بس أنا قلبي لو يقسى على الدنيا كلها ما بيقسى عليك يا شام. آخ آخ، بهداك البيت عشت أحلى أيام عمري. أبوكي الله يرحمه كان معيشني على كفوف الراحات، كنت جايبتك أنت وأخوك أبو جانتي، شو كنا مبسوطين تقبريني. اي والله اللي صار يا أمي هداك اليوم ما بيتصدق، كل ما بتذكره بيوقف قلبي. ليش شو صار هداك اليوم؟ ما صار شيء، أصلا هو البيت كان مهرهر وعايف حاله، ولو ما تركناه كانت اكلتنا الصراصير. صراصير؟ ايه صراصير وفيران كمان. ولي على قامتي وفيران كمان؟ خلاص حاج تذكريني، يميني من هالسيره، كلي ها خلصيني خلصيني. امي انت اللي لازم تاكلي، شوفي حالك قالبه على نصك، ما بدك تاكلي؟ لا. ايه ها انا رح طعميكي. طيب ما بدي. امي الله يوفقك، كلي هيك من ايدي خدي. يا سلام شو طيبه، لبنه كثير بتحبيها للبنه. بدي هيك خياره كمان. كمان خيارة؟ هاتي. إذا إلك ما دللتك مين بدي دلل؟ خدي شو لك شو خيار وشاي كثير طيب مع بعض، ذوقيها مع بعض. يا هي ايوه يلا تعبريني شو حنوني. هاتي. يعني مؤمن نور وعواطف يلي ما لي غيرهم بهالدنيا، والله مو أغلى مني. لك انت امي، انت اختي، انت عائلتي وكل عزوتي. الله يعمرك وينصرك ويكتب لك اللي فيه الخير ويحقق لك اللي ببالك وببال أهلك الشرفة يا بنت الشرفة. مشتاق لك، مشتاق لشوارعك، لحاراتك، مشتاق لأهلك الطيبين. مع انه في منهم تغيروا وقلبوا علينا يا شام، بس معليش، المسامح كريم، رغم كل شي عملته فيني بتضلك معلمي وتاج راسي. سابقة دق له ولا ما دق له؟ والله اشتقت لك وبدي دق لك، بس ما معي رصيد. بتعرف ليش بدي دق لك؟ بدي أعرف ليش خلصتني هالسيارة. كل الحق عليها، هي السبب، أنا متأكد، لأنه لسه ما غطيتها بالدهن، ما بعرف شو صار بالدنيا. لك فجأة يا أنا دخت يا أما الدنيا صارت تدور، والنهار فجأة صار ليل. إيه، كان الليل يطول لحتى يجي، كنا نستناه ونقعد ننطر نطارة، إيه، لحتى نروح نلعب لنا دق شدة على الأسطوح أنا ورفقاتي. أما هلأ طب غم صار ليل. بس أنا يعني ما بدنا نظلمها للفرشاية، بقول لك شغلة، الفرشاية ما بتعملها، أكيد هذا يا الحيط يا السطل. ليش؟ لأنه الفرشاية بحياتها ما خانتني، قديش صار لها عندي؟ لك بحياتها ما فتحت تمها بكلمة، ما دق السطل ور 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 على طول بيحكي، خرب بيته، لسه ما بيلف الواحد وبيمشي، بلفوه هيك مع جنب ببلش بر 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 بر. شو هالسطل هذا؟ إيه أنا بورجيه. إيه والله لا، بعدين حسابه بعدين السطل. نعيمان. عماد لبني على الحمام. شو هالوقفة التاريخية اللي وقفتها؟ بس حبيبي شو عم تعمل انت؟ ايه شبك طول بالك. يا رب. حبيبي فيني اعرف شو عم تعمل انت؟ معلم عم نشيك على الزيت، صرتوا فاحصين لكم شي 1500 واحد وما حدا مشيك على الزيت، بعدين الدواليب لازم نعيرهم كل جمعة. طب انت شو دخلك فيهم؟ هذا مو بشغلك، انت اللي عليك انك تحط حزام الامان وتشيك المرايا وبس، هذه شغلتك انت. تفضل انت راسل. هلا لهالدرجة شاغل بالك الموضوع؟ اي موضوع؟ خطبة ستي الليسن. والله ما بعرف يا توفيق، ما بعرف، ما عم تفوت بمخي. لك أنا شيخ شوفيرية الشام، أجي لهون وأرسو مشان شو؟ ايه بدك تطول بالك بجانتي، بدك تطول بالك. أتخن شوفير ما بياخذها من أول مرة. بس أنا يا توفيق ما خبصت، بس هن هون عندهم مفهوم غير بالسواقة، هذا اللي ما عم بقدر أتعود عليه. يا أخي حاسس فحص السواقة هون أصعب من فحص البكالوريا عنا. إيه مقدم على البكالوريا أنت؟ لا ما قدمتها، ابن خالتي قدمها وحكى لي، قوم انت ترجب لي كاسة مي. ايه مو على راسي، نعتازك. اثنين ملوخية واحد بأمرك. ايه 512 معروف معروف. اهلين اخي احمد. ابجانتي ابجانتي. اهلين. نسيت صحيح، اعطيني الفاتورة. هات هات طلبي انا بوصلها. لك شو توصلها؟ شو بدك فيها انت؟ يا زلمة هلا شو انا وانت واحد، هات ماشي يا عمي هي شغلتي انا، خلص لا تدخل فيني. اللي شغلتي. طب ابجانتي فردها. البيتزاية؟ لا وشها. هلا هيك فردتها؟ فردتها. يا علي الحلال اذا بشوفك الزبون هيك بقول جاي تاكله. دير بالك لا اكلها. إيه خليك لك، خليك ضارب بوز، بركي بكره بترسب كمان فحص ال license. انا ارسب بفحص ال license؟ لك انا مدوخ كل شوفيرية الشام. حاجتك ابجانتي، حاجتك مدوخ شوفيرية الشام ورسبان مرتين بالفحص. خلص توفيق، عن جد عم تعصبني بهذا الموضوع. والله عم بمزح معك، والله عم بمزح معك. توكل على الله بالما يبرد الطلب، يلا. وهي الفاتورة. مدوخ شوفيرية الشام. قسما بالله اذا برسب هالمرة لاحمل حالي وروح على الشام واتركك هون لحالك، لكن انا اخرتي على الموتور. لك شو منظري قدام امي واختي انا والعالم اللي بعرفهم بالشام؟ شو ابجانتي ملك الموتور؟ ايه مو احسن ما يكون ملك السكوتر؟ عيلنا سكوتر كبير. الله معه. يا هذا اكيد ابو جانتي. الو الله يوفقك، خليني احكي معه، الله يخليك. اهلين ابو جانتي. استني شوي، الله يخليك. ليش هيك بصلتك محروقة؟ استني شوي. اهلين تقبرني، يقبروني الحناين. اهلين ابو جانتي. يلا. الو اهلين اخي ابو الملوك، شلونك انت؟ الحمد لله نحن بخير. طول عمرك شهم وقبضاي، ما بتقصر والله. بدنا نتشكرك والله، ما لنا بحاجة شي. ابو جانتي عم يبعث لنا. الله يخلي لنا اياك ويطول بعمرك. شكرا لك، مع السلامة، الله معك. مشان الله ما تزعلي، الله يوفقك. قديش له اخوك مسافر؟ لهلا مالي مصدقه انه هو ببلاد الغربة. يقبرني على طول بفكر فيه، فاتح باب صقاو. ام النور جوعان انا، ام النور يا امي عملي لي عروسه زعتر. والله يسامحه، هو الثاني كان لازم يسافر يعني. شو بده يساوي؟ مضطر لاحق لقمته. يعني هو كان لازم يوقف لواحد متصاوب بنص الليل وفوق هيك يجيبه ويجيب له دكتور كمان. لك طول عمرك بتعرفيه لاخوك شهمه قبضاي، بده ينقذه، لكان ما ينقذه. يعني حكيت هلا ما سمعتي شو عم بيصير مع العالم؟ لك شو بدك بهالحكي هلا؟ فوق مستواك الفكري هذا، اسكتي بقى. الله يرزقك يا ابو جانتي ويفتحها بوشك شو ما عملت. امين بجاه رب العالمين. مارينا بنكل 6306. هلا. كامل. Coming. Who is it? Open the door and come please. نقعد نطحش هلا يكون في شيء قصة جوا. شو عم تقول هيك؟ Come in please. What's the meaning bro? Open and come. Yes, I'm here. Delivery. Ooh, Spider-Man. No, I am Iron Man. What do you want? I bring this for you. What's this? Food, food. Ah, food. Can you help me please? What? Can you help me please, please, What, please? what? I want to answer my phone, please. Answer your phone. I can't. Ah, okay. I can't see my nail polish. You help me, I help you. حبيبي, put it here please and help me faster. Okay. What's this? Yes, please. Help me please. Okay, okay. Faster. I will help. Faster. Just a minute, just a minute. Oh, you Yeah, want? Put, yes, yes, yes. الو، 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 hi سوسو، كيفك حبيبتي؟ ليه ما جيت امبارح على السهرة؟ طلعت عربية وعم تتغلظ علينا بالانجليزي. ولا كانت سهرة بتعقد، ضلينا سهرانين للصبح. طيب حبيبتي، لا والله I can't come tonight. Okay، طب سلميني كتير على سوسو وبوسيلي اياها. يلا حبيبتي، okay، يلا bye bye. Bye bye. Please come, please come, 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 please come. Come please. What? Can you help me? What? Please. Phone? Yeah, please. Finish? Yes, please. Okay. Take it. Take it. Just Okay, put it off, please. Close it. Okay. Yeah, put it here. Please. Come on. Okay. Thank you. Yeah, put it here. What do you want? Money. What's this? For you. Okay, what? Pizza. Pizza. Yummy. I like pizza. Okay, close the door. I'll come back to you. Okay? يا ستي هي بطرطوس، وقتها الله يرحمه تعرف على شخص كتير كتير مهم وحاول يساعده بقدر المستطاع، وراسه بألف سيف إلا يخلينا نصيف عنده بالشاليات. نيالكم. هي وين؟ هي بالرقة. يا مسرنا ليالي هيك على ضفة نهر الفرات، يا سلام. وهي قصر هارون الرشيد. هلا هذا قصر هارون الرشيد؟ قصر لكن خان، شو شايفة انت؟ هارون الرشيد كان يعيش هون؟ لك ما كان يعيش، كان يطلطل هيك اليومين ثلاثة يمسح الغبرة ويرجع. يي لك هي شو كان صغير ابو جانتي. اي هي اول طلعته كان عم يتعلم السواقة. يي لك هون عم تعملكي بوظة. ايه هي بحمص طعماني بوظة. امي حلوة حمص؟ والله حلوة هي واهلها. طيب لكن ليش هيك عم بيصير فيها؟ لك هاتي لشوف ارجيني. شوفي شوفي الزبداني، هي الزبداني. يي كلها ثلج، امي حلوة الزبداني؟ لا ام كمل طبختي. لك امي شبه. هي خلص بتفرج لحالي. لك شو مشتب صغير. امي حلوة حمص؟ والله حلوة هي واهلها. طيب لكن ليش هيك عم بيصير فيها؟ لك هاتي لشوف ارجيني. شوفي شوفي الزبداني، هي الزبداني. يي كلها ثلج، امي حلوة الزبداني؟ لا ام كمل طبختي. لك امي شبه. هي خلص بتفرج لحالي. لك شو مشتب صغير. الو، اهلا وسهلا. اهلين اهلين يا باشا، عرفتك عرفتك، ايه عرفتك من صوتك. مزبوط، ايه الطلبيه دي طلعت عند حضرتك دلوقتي في الطريق، ما وصلش؟ طيب اعطيه 5 دقايق وبيكون وصل عندكم النهارده. اي ماشي. لا عقه عقه عقه، زحمة زحمة بالفرن. الو الو، ليه لا لا ما بصير هذا. انا كمان الثاني كيف ببعته على المشوار وهو بهالحال؟ اكيد بيكون فات بالحيط. طب انا ليه ما احكي مع المعلم خالد يساعده بموضوع الليسن، مو احسن؟ ارتاح. العمى على هالغلط، العمى بعتنا على العنوان غلط. يا حيوان، مكتوب 2303 ماك، تروح تبعته على 6306 مارينا. اكيد بيكون فات بالحيط هلا. تعال حلها اذا بتنحل هلا. I'm ready now. Can you bring the pizza, please? Yes, okay. This is your pizza. Sit, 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 sit. Sit here. I want to go. Open the pizza, please. Please. I open the pizza. شو مفكرتيني بشتغل عند اللي خلفك؟ انا زلمة ديليفري، اعطيني حسابي وخليني امشي. لسه open the door، close the door، open the pizza، open the pizza، open the phone. خلصنا بقى، اعطينا حسابنا خلينا نمشي. ولك يقبرني، وعربي كمان؟ شو لكان، هندي؟ ليش ما بتحكي هيك من الاول؟ لك شو عم بتساوي انت؟ انا ديليفري، ما بصير اكل من هذا الاكل. يستر على حريماتك يا مدام، اعطيني حسابي وخليني امشي. ولك شو مدام ما مدام، بزعل منك، ما تقلي مدام، عيب عليك. لا تاخذينا يا انسه، اعطيني حسابي خليني امشي. ليك ولا تقلي انسه كمان، كمان بزعل منك. يا حبيبي، يعني الوحدة يا بتكون مدام يا بتكون انسه. في شي option جديد بالسوق يعني انا ما بعرفه؟ ايه في انا. وبعدين شيل هيدا الشي عن راسك، خليني اشوفك، انا وشوبت عنك. هي اول كلمة بتحكيها صدق، لانه نار وشاعله. ساعديني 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 ساعديني. شيلها شيلها. انا اخ، اوعى تاخذي راسي مع الخوذه. شوي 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 شوي، لان هاي تبع واحد اكبر مني، فلبيني راسه صغير. ولك يقبرني جمالك. الله يسلمك يا رب ويعزك، هذا من ذوقك ولطفك، الله يخلي لك امك. اعطيني حسابي وخليني امشي. حسابك؟ اي. جيب البيتزا والحقني تحاسبك. استغفر الله العظيم على هالنهار. حبيبي طول بالك علي شوي، والله بعرف اني عم بعذبك معي كتير، بس والله انا مهضومة. خلص okay خلص، بحكيك الليلة وبشوفك. okay okay يلا bye bye. خلصتي؟ يعني سكر؟ please. مو معقول كمان انت تليفوناتك شو كتيرة، اعطيني حسابي خليني امشي ببوسه لايدي. كيف بدي اعطيك حسابك؟ مش شايف حتى فرني؟ ما حرام عليك. ايه تلوتيني. مد ايدك انت وخدهم. ليش وين حاططيهم المصاري؟ وين بدك تكون حاطتهم يعني؟ إيه مو معقولة كمان انت بتحطي مصاريكي بأراني غريبة، يعني ما بتخطر له للواحد. طب مد ايدك. عوضي على الله، انا ما بقى بدي مصاري منك، خاطرك. وين رايح؟ خلص خليني امشي. please خليك معي، اسمعني شوي. انا جوعانة وعايشة لحالي وما في حدا يطعميني، بتتركني وبتفل؟ والله انا اذا كل زبونه بدي طعميها واجلي لها الجليات واشطف لها البيت واغسل لها الغسيلات، بقضي كل نهاري على طلبية وحده، والله الله ما قالها. زبونه؟ هلا انا شكلي شكل وحده زبونه؟ بتعرف شغله؟ ضب هالبيتزا وخدها، انا ما بقى بدي اكل. لا طولي بالك، يعني ما بدك كل هالقد الزعله، يعني انا ما قصدي اقول يعني كلمة زبونه، والله كلمة عادية ما فيها شيء، يعني زبونه انت، بس انه زبونه مشكلسه يعني. خلص طولي بالك، شو كان اسمي؟ ليلى. يلا تفضلي ليلى، كلي لك لقمة. ما بدي. خلص بقى. والله لا تعملي زعلة هلا. ملول، يلا ملول، والله العظيم تاكلي لقمة. ما بدي. لا لا بس دوقي لنا البيتزا، بركي المطعم اللي عم اشتغل فيه مو اكله مو طيب مشان نغيره. يلا والله العظيم خلص جابرينا بلقمة. شو اسمك انت؟ محسوبك ابو جانتي. ابو جانتي؟ ما بحب ناشفة ابو جانتي، حط لي كاتشب. ومن وين بدي اجيب الكاتشب انا هلا؟ لانه انت بتحطي الاشياء باماكن غريبة يعني. كاتشب؟ Help me. شفت ما احلاك هلا؟ مشان الله لا تاخذيني، الله وكيلك مو قصدي. لا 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 بزعل منك، ليش هيك؟ لا لا. ابو شنطي، ابو شنطي تخبى بشرفك، تخبى. لك خير، شو في؟ ليش شو عامل انا لحتى اتخبى؟ امشي معي، ما بتعرف شو ممكن يصير هلا. شو ممكن يصير؟ ليش مين اللي جاي؟ جوزي؟ لا. ابوكي؟ لا. اخوكي؟ هلا بخبرك بعدين. شنطي، ابو شنطي امشي معي. فوت ابو شنطي بشرفك. لا خليني اروح، خليني اروح. لك انا ما فيني فوت على الحمام، بختني، عندي فوبيا اماكن ضيقه. يلا مين اللي جاي؟ والله بس شوي، بس شوي. طيب ليكي لا تطولوا، ايه بختني انا والله مالي خلق على الروايح. مين؟ فادي انا فتحت. Hi. اهلين فادي. ليش عامله بحالك هيك؟ تفضل تفضل. مشي، كنت عم باكل بيتزا ولوت حالي. تفضل. إيه، عبالك تاكل بيتزا معي؟ بيتزا، بس بعد ما بتحب البيتزا. بحب البيتزا. انا بحبها. طيبة. ابو شنطي. بوسه لايدك، خليني روح، بوسه لايدك. ابو شنطي دخيلك دخيلك، هيدا بهلي وعليه بتترللي، بيعمل لي مشكلة وبيقتلني انا وياك. لك شو يقتلني انا وياكي؟ ليش هو مين؟ بس قولي لي وريحي لي فؤادي، اخوكي؟ لا لا خيي ولا بيقربني، واحد مجدوب مهبول، هلا 10 دقايق وبقلعه من هون. بس خليني اغسل. غسلي وشك، غسلي وشك. يلا هلا بتصير. شو هالورطة اللي ورطت حالك فيها يا جانتي؟ يلا خلصينا. لساتك زعلان؟ معك سيجارة؟ ايه تكرم. شرف. تسلم. ما علي، زراعة بداني وهات بوسي. ها؟ أنا ماني زعلان منه أول ما، بس أنا يعني زعلان منك أنت. مني أنا؟ لك ليش؟ زعلان من أفكارك هي الأفكار اللي بدرجمان درجم برجندن. برجماتية. أيوة البرجدامانية هي. لك ليش خلوا فيها برجماتية؟ ما خلوك ولا برجمان. لك شو بوشك؟ كأنه محممينك مزبوط. لك لا يا زلمة، قصدك على ايه هي وقت زحطت على الدرج. ايه والله كانوا شاطفين الدرج وحاطين صابون كثير، يا لطيف شو بكتروا صابون يعني مو طبيعي، وشو بحبوا الشطف، وألف مرة قلت لهم لا تحطوا صابون، الصابون ما بينظف، النظافة من الإيمان من القلب. ما بتلاقي بس لما بدهم يشطفوا بيشطفوا كل شيء. حلوة النظافة. فادي ليه ما عم تفهم علي؟ هلا أنا اللي ما عم بفهم عليكي ولا حضرتك اللي مطنشة على الآخر؟ لك أنا بشو قصرت معاكي؟ 7 شهور وأنا ما مخليك تحتاجي شيء، أجار بيتك، مصروفك، فواتيرك، فوتاتك، طلعاتك، سهراتك. أنا يا فادي معقول شو هالحكي هيدا؟ كل يوم عم بحسك عم تتهربي مني أكثر من اليوم اللي قبله. أنت كمان لازم تخليني أتعود عليك شوي، مش معقول كل شيء هيك خبط لزق، إنه على القليل أتعود على حسك شوي بالبيت، مجياتك، ريحاتك، مش هيك يعني؟ هلا 7 شهور فايتين طالعين، ما حلك تتعودي على حسي؟ ولك والله ما عم بقدر حبك. نعم نعم ست ليلى، شو تفضلتي؟ ما عم تقدري تحبيني؟ لك والله ما قصدي يا فادي، بس شوي شوي انه بدي اياك تتعامل معي بلطافه. اتعامل معك بلطافه؟ رح اتعامل معك بلطافه. خلص فادي، ولك خلص. على جسر القرهود شفنا اثنين هنود، واحد دور واحد هور، وعبى بالعامود. شو ما في نعيمة؟ نعيما نعيما. الله ينعم عليكم ويرحم والدينا ووالديكم. إيه شو هاد لك اختي، شو هاد؟ إيه قولي لي من زمان انه عندك هيك حمام. يا سلام على هالحمام، مو مثل الحمام اللي عندنا مثل القبر، الله وكيلك، كل ما نفوت لهنيك بنختنق. شوفي ابوكي شو عم بيصير فيه، كل ما فوت اتحمم بنجيب له الاسعاف. بتعرفي معه ربو لانه ما عم يقدر، بدي اجيبه يتحمموا عندكم، حتى امك كلهم بدنا نيجي نتحمم عندك، قلتي ايه وقلتي لا. عدم المؤاخذة يعني، بس لما قولي لنا انه جايك ضيوف، ما كنا حلوة هيك نطلع قدامهم بالبرنوس، ما تعرفنا بالاسم الكريم. فادي. إذا فادي فوت تحمم عنا. لا معلش أنا متحمم وجاي. لا مو شكلك متحمم، قوم قوم تحمم، تارك لك بالأعظام نصه، بعدين هلا بتطلع من هون بتحكي علينا، بتقول كانوا حامين الحمام وما عزموني. قوم قوم وتارك لك ليفة لساتها جديدة حاططها هون تحت الدوش على اليمين، وجايب لك صابون غار من حلب. قوم. معلش أخي فادي معجل وبده يفل، بيجي لعنا غير مرة. فادي اللي خبرتك عنه. يعني أنا قلت لحالي إذا بيفوت بيعمل له تمين، بصير الحديث أطرح، حاسه دائر شوي. قوم قوم اعمل لك zoom على السريع، قوم. ولا يهمك، معلش المرة الجاية إن شاء الله بعمل حسابي إجي أتحمم عندكم. وعدها؟ بس كأني أختي أنا سمعت حدا عم بيعيط وأنا بالحمام. شو عياط ما عياط، ما حدا كان عم يعيط، بس أنت أكيد غلطان شوي هون لأنه الحمامات شوي قريبة من بعض. قلت لي أنا بدي أستأذن لأنه عندي كم شغلة لازم أخلصهم لوين بدك تروح؟ قاعدين لسه ما شبعنا منك. حبيبي والله إن شاء الله بنتقابل كثير جايات أكثر من رايحات. يلا بالإذن خاطر. أهلين وسهلين، أهلين وسهلين، الله معك. على جسر القرهود شفنا اثنين نور. عجبك صار معي هلا؟ شو رح يعمل فيي هلا؟ ليه ما قلتي لي انه اخوك هون؟ بشرفك فادي انت تركت لي مجال احكي معقول راسك، بعدين بتجي لعندي من غير ما تدق. روح هلا روح وما تجي لعندي غير ما تدق لي. بأمرك ست ليلى، بأمرك، انا رح اروح هلا. على جسر القرهود شفنا اثنين هنو. شلوني معي؟ بتعقد، احلى رجال بالدنيا. لعيونك اطيب قهوة من ايدي، بس عشرت بتضلك بروب الحمام وبعمل لك القهوة. أنا بموت بالرجال اللي بيشرب قهوة بروب الحمام. حطي على راسك، اجانا ضيوف. عم تجدب علي انت وياها ولا؟ وعاملين لي فيها اخوات ومبين كل واحد جاي من ديري. يلا اطلعوا برات بيتي لشوف، يلا اطلعوا لبرا لشوف. ايه لعيمك. هلا الواحد وين بتطلع له المشكلة مش عامل لحسابها. معقول؟ شو بدي اعمل هلا؟ طولي بالك، شو صار بالدنيا؟ واحد حقير بكره بكره هو ومصرياته. هاتي يا الله من وين طلعت لي انت؟ بالحمام بدي اطلع لك يعني. انا طالعه من الحمام. طولي بالك نحن بالشارع يا بنت الحلال، هاتي الشنتاي هلا. انه اذا بالشارع يعني ما بتفرق معي، انت ومعي ما بتفرق معي حياتي. You're my hero baby. اطلعي اطلعي شرف يا رب. بعت لي بعت لي. Okay Okay. تمسكي. Every night in my dreams I see you, I feel you. That is how I know you go on. والله انشغل بالي عليك لك ربشانتي. معقول يكون صار معه شيء؟ ماله بالعادة يتأخر هيك. الو. اهلين معلم خالد، اهلين. الحمد لله تمام، كله كله تمام. ايه حاسبتهم. ايه والطحين جبته من عند هذا سمير محل ما قلت لي. بأمرك. ابو جانتي؟ ابو جانتي طلع يوصل طلبية وجاي على طول. خير معلم، بدك منه شيء؟ ماشي. ماشي معلم، تسلم لي، بأمرك. الله معك، الله معك. Far across the distance and spaces between us, you have come to show you go on. Near, far, wherever you are, I believe that the heart. لك ردي سمسمة، ردي، يمكن ابو جانتي قوام قبل ما يفصل الخط. الو، اهلين وليد، كيفك؟ مين يا عواطف؟ مين؟ مو هو، مو هو، غلطانين بالرقم. الو، اهلين وليد، شو وينك مالك مبين؟ والله بعرف قديش صعب اللي عم بيصير معك. كم يوم اجازتك؟ بس يومين؟ لا لا، ما فيني اشوفك، اصلا انا ما عاد فيي احكي معك بنوب. انت بتعرف انه ابو جانتي سافر، إيه لانه سافر ما عاد فيي لا اشوفك ولا احكي معك. ما بيصير وليد، ما بيصير. شو بدك العالم تحكي علينا؟ بده يقولوا اخوها سافر من هون وهي فلتت على حل شعرها من هون. خلص وليد، الله يرضى عليك، انا ما عاد فيني لا احكي معك ولا اشوفك، ما فيني اخون امانته لابو جانتي. وليد اذا بتحبه لله لا عاد تتصل فيه، بس وعدني انك تدير بالك على حالك. ماشي وليد، بدك شي؟ الله معك، مع السلامة. لك عواطف شو عم تعملي؟ جاي امي جاي. Love can touch us one time and last for a lifetime and never let go till we're gone. Love was when I loved you one true time. I hold you in my life, will always go on. Near, far, wherever you are, I believe that the heart. يلا ليلى يلا. لا والله حبيبي، يلا انزلي خليني بسرعة، يلا معك. بوس على ايدك، عندي شغل. لا والله مبسوطة، خليني معك. والله. اسمعي يا بنت الناس، أنا وقفت جنبك وما رضيت لك البهدلة بس لأنك بنت ووحدانية، بس يعني عدم المؤاخذة أنت الطريق اللي ماشية فيه غير الطريق اللي أنا ماشي فيه، منشان هيك خلي كل واحد يروح بحال سبيله. حرام عليك أبو جانتي، هلا هيك صارت؟ إنه بتعرف أنت أنا هلا ما بقى عندي حدا، حتى بيت ما بقى عندي نام فيه. وأنا كمان ما عندي محل نام فيه، يعني أنا وتوفيق عم ننام فوق بعضنا وين بدنا ننام؟ الله يسامحك، بس يا دي عم قلت انه صار عندي رجال قد الدنيا فيني اتكل عليه بس يصير معي شيء. طبعا عندك رجال وفيك تتكلي عليه، انا رجال وصاحب صاحبي، وقت اللي بدك ياني بتلاقيني. طب اسمع، عندك بيبي؟ لا الله ما طعمني لسه. معقول ما عندك بيبي؟ ما تجوزت، من وين بدي اجيب البيبي؟ انت عندك؟ اكيد حياتي عندي بيبي، اصلا انا ما فيني اعيش بلا بيبي. يعني متجوزة وما بتخبريني؟ لا مش متجوزة. شو الواحد لازم يتجوز ليجيب بيبي يعني؟ لا طبعا مو لازم يتجوز، بيعيش وبيسمع سمعات الواحد من الدنيا. ابو جانتي وين راح فكرك حياتي؟ مين عم بيحكي عن الجواز؟ هيدا ال BlackBerry، BlackBerry Messenger BB. اديني تليفونك تشوف. هيدا ال BlackBerry نعمل له scan. وهلا صرت عندي على ال BlackBerry، صار فينا نحكي براحتنا. الله يسامحك، ليش هيك سويتي؟ قد ايه بكلف ها؟ It's for free حياتي، ببلاش. والله عن جد ببلاش؟ اللي ببلاش كتر منه. يسلم ايديكي، يلا خاطرك انا عندي شغل كثير، شوفك على ال BB. بدي اعمل هلا انا؟ خبر؟ بشرفك تعالوا، أنا بالمارينا واقفة وحدة بالشمسات وما معي سيارة. يلا نطرتك. okay حياتي، يلا حبيبي، bye bye.